ايه يا علي يا حبيبتي، مالك مكلضمه كده ليه؟ في ايه؟ في ايه يا علي؟ ما تقولي لي يا بنتي في ايه؟ الله، انت هتفضلي بقى على ساكته كده؟ والله وانا فارقه معاك اصلا؟ ما انت جاي لي ده، انت حتى بترجع على التليفون. انا اسف والله، امبارح كان عندي شغل كتير جدا، روحت نمت على نفسي عشان كده ما كلمتكيش. مش فارقه معايا اصلا. يعني الزعل ده كله عشان ما كلمتكيش امبارح؟ لا، في حاجه، وفي موضوع، وموضوع كبير كمان. في ايه؟ مفيش. لا، في مفيش مسرحية. يعني ايه مفيش مسرحية؟ أمجد مشاني من المسرحية، وهيخلي مريم هي اللي تعمل دور البطولة. يعني عيل مدعي الفن زي الواد دوت هو اللي عامل فيك كل ده؟ طب ايه رأيك بقى؟ وحياتك عندي، انت اللي هتعملي الدور. ازاي ده مشاني قدام الناس كلها في المسرح، وانت عارف ان الأرض النهاردة، وانا مستنيه اليوم ده بقالي كتير قوي. لا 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 يا عليا، ما تعيطيش يا حبيبتي، مش عايزك تعيطي خالص. انا عايزك حلوه كده وزي القمر ورايقه عشان تبقي زي الفل في المسرحيه، انا وعدتك. استاذ امجد، استاذ يوسف، لا والنبي، والله العظيم افهمني، انا لما مشيت عليا انا كان قصدي والنبي. تعالى هنا، ما تخافش، انا جاي لك يا استاذ بناوي عشان نصفي اللي ما بيننا. بس تمام. ايه ده؟ مش حاجه. تمام تعالى، بس خلص اتاخرت. يلا محمود. تحت امرك يا استاذ يوسف. انا اديتك فرصه عمرك النهارده، عايزك تمسك في الفرصه دي بايدك واسنانك. تقلقش يا استاذ، عمري ما اضيعها طبعا. مش محتاج اوصيك، زي ما امجد قال لك في التليفون، علي اهم واحده في العرض. بالظبط كده، باقي نص ساعه، يلا عشان تروح تجهز. اوامر يا استاذ. يلا يا جماعه بسرعه. يوسف انا مش فاهمه حاجه. امجد كلمني وقال لي ان محدش هيعمل الدور غيري. انا خايفه، انا مش فاهمه حاجه خالص، وخايفه قوي. اهدي، ما تتوتريش، النهارده العرض ولازم تطلعي حلوه. وبعدين انا مش وعدتك، قلت لك انت اللي هتعملي الدور. يلا بقى عشان عيلتك كلها جت، وابوك هيفضحنا من الزهق. لا خلاص هجهز. دايلي سراب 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 يا دنيا العذاب. الله جاب، الله خد، الله عليه العوض، وعلى الدنيا السلام. دنيا غريبة، لا هي عدوة ولا هي حبيبة، وكأنها لا تعرفنا ولا دريانة بينا. ملعون. والمصيبة إنها لا بترحم ولا بتخلي رحمة ربنا تلطف بينا. ملعون. دنيا فجرة وعاملة عشقة ومخلصة لينا، دنيا مريضة وميؤوس من شفاها، محدش يعشرها إلا ويلقط المرض. دنيا عاقر لا تعرف حمل ولا حبل. ملعون. وإن ولدت ما تجيبش إلا بشر. ملعون. ملعون الخيانة. ملعون. ملعون الأفراح الكدابة. ملعون. ملعون الرجالة لما تبقى جبانة. ملعون. ملعونة. ملعون. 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 اشترك في الباقات الشهرية والسنوية بإعلانات وبدون إعلانات، وما تفوتش عرض رمضان على الاشتراكات السنوية.